مرام؟ شو ليش لابسة أسود؟ شو صاير؟ لتكوني تركتينا واتفقتي مع دار أزياء تانية. لا أنور، زعلانة. هي هي استني مرام، شو صار؟ احكي لي يلا لشوف، أنا عم بسمعك. شوفي، حدا مات من عيلتك؟ خسرت حبي الأبدي أنور، معنى حياتي كله، وخسرت شمسي كمان، ربيع عمري وصيفه. Winter is coming. والله القصة سخيفة كتير وما بتستاهل اللبس الأسود أبدا. يعني مراد ما بيستاهل هالشي. لك انتو أموركن كانت ملخبطة من الأصل. طيب احكي لي يعني كيف صار؟ شو حكيتوا؟ كله من هديك البنت، هي المساعدة الحية، بس لو امسكها بإيدي لأقتلها. منيح اللي استقالت وارتحت أخيراً من وجهها. مراد هو السبب، ها؟ هو اللي أعطاها وجه لهديك البنت المجنونة. مرحبا. أنتي؟ أنتي شو عم تساوي هون بالله؟ لا أنا بشتغل هون، شو نسيتي يعني؟ ولا ما عم تركزي مرام؟ شو؟ كيف يعني؟ مراد هلأ مو كان مقلعك؟ مراد بيك اجى اعتذر مني شخصياً وترجاني ارجع. وانتي مالك مطولة على فكرة. وهالحكي قلت لك اياه من يومين، بس انتي مو متذكرة يمكن. قلت لك وقتها انه رح ينكشف وشك الحقيقي. بس انتي لشو لابسة الأسود؟ مشان الموضة ولا لتكوني لابستي على روحك؟ أنا بدي بلش بالشغل، رح روح، بشوفك بعدين. طيب ماشي مرام، ماشي، bye bye. أوف أوف أوف، شو اللي عم بيصير؟ أنتي تعالي لشوف، أخي اعتذر منك عن جد؟ لك والله بحياتها ما صارت، شغلة ما بتفوت بالعقل. والله اعتذر، قلك بضل بيناتنا؟ لو تعرف لوين لحقني كمان. ولحقك على محل ما أنتي؟ معناتها أخي منتهي على الآخر، لك بحياته ما ساوى هيك، أكيد في شي خطير عم بيصير معه. ايه صح، والغريب إنه خدوده احمروا، صار يتوتر، خجل كتير. حسيت كمان إنه تضايق كتير، بتعرف؟ أكيد هلأ بيكون ندمان على اللي قاله. احكي احكي يلا، أنا ما بيمشي معي هيك حكي، لازم أعرف كل التفاصيل. ما شفت غير هديك البنت واقفة قدام عيوني، لو متت كان أرحم لي عن جد نوران، أنا تدمرت. أنتي متخيلة الموقف؟ مراد معتذر منا للبنت ورجعت على الشغل عادي. مراد مستحيل يعتذر من حدا، ليش اعتذر منا؟ معقول يكون بحبها؟ والله بجن إذا صار هيك شيء. أنا ما فيني أعيش بدون مراد عن جد، أنا بموت من غيره نوران. أحسن شي تموتي هلأ وتطلع روحك وتريحيني. قومي اطلعي لبرا يلا. أنتي كمان مو طايقتيني، معقول تقلعيني؟ شو ما حكيتك صايرة ما عم تفهمي أبداً، مخك سميك. بتقومي وبتصلحي وضعك مع البنت وبتعتذري منها. مراد ما رح يسامحك غير بهالطريقة. No way، أنا مو طايقتها أصلاً، مستحيل، ما رح روح. حطي عقلك براسك وخليكي عاقلة، أنت الغلطانة، وبكل احترام روحي اعتذري منها. خليكي منيحة بس 5 دقايق. مستحيل، مو حابة اتنازل نهائياً. مو مشكلة يا مرام، اشتري باقة ورد وبعتي لها إياها باسمها. لك من تحت راسك نتفته للفستان، شوفي شو صار فيه. شو هاد؟ تغير وصار ألمود. هالفكرة كتير مجنونة. Thank you. ياي، يلا نلعي احطي. مرحبا. أهلين. فيني شوف سونا بيكتاش؟ أنا هي سونا بيكتاش. شو بتريدي مني؟ باي.